السلام عليكم اخوان. الان غادي نونطاميو ان شاء الله ensemble deuxième état de synthèse. هاد l'état de synthèse هي le CPC, le compte de produits et charges. كما شفتوا بدينا بلو سيستم كلاسيك كونطابل وقلنا كيفاش ان شاك كونطابل كي بازي على لي بروف لي زيبروف ديالو بطبيعه الحال اللي هما هادوك لي بروف بييج جوستيفيكاتيف سو فورم دي بييج جوستيفيكاتيف اللي كيكونوا في لا بلوبار دو طون des factures, des pièces justificatives qui sont des factures, ou là des bons de commande, ou là des bons de livraison. Après, qui diront le journal, qui diront le grand livre, qui diront la balance, il faut faire le processus, faire le circuit, on me permet que le comptable établit le bilan ou là le CPC. Où je le bilan, afin qu'il détermine le résultat de l'exercice, où je les différentes rubriques ou les différents postes qui sont le bilan. وعرفنا l'établissement de bilan ou bien sûr غادي يكونوا des vidéos sous forme des applications في le bilan وحتى في CPC. إذن le compte de produits et charges. هذا le compte de produits et charges هو déjà un compte. ملي كنقولوا un compte c'est toujours كتمشي الفكره لواحد لو طابلو. هذا لو طابلو تيتكون من جوج ديال لي زيليمون اللي هما لي برودوي و لي شارج. وحنا تنعرفوا بان البلون كونطابل فيه 7 ديال لي كلاس. الا لاحظتوا معايا في البيلون خدمنا بلا كلاس 1 لا كلاس 2 3 و4 و5 خدمنا بهم في البيلون وما خدمناش بلا كلاس 6 وما خدمناش بلا كلاس 7. الوغ كو لو سي بي سي هو اللي تنخدموا به بلا كلاس 6 اي لا كلاس 7. لي برودوي هما لا كلاس 7 و لي شارج هما لا كلاس 6. En fait, مين تنقول لي برودوي هما كاع لي روسيت ديال الشركه الا مشينا في لو كونسيبت ايكونوميك لان لي برودوي سي ان كونسيبت دو جيستيون ولا قلنا لي روسيت سي ان كونسيبت ايكونوميك. الوغ كو لي برودوي كاينين كاع المداخل ديال الشركه ولا لي روسيت ديال الشركه اللي بطبيعه الحال كاينين في لا كلاس 7 من بلون اونجستروهم نوتامون في لو سي بي سي. Par contre, les charges اللي هما لي ديبونس ديال الشركه ولا كاع المصاريف ديال الشركه اللي تيكونوا على الشركه تلقاوهم في لا كلاس 6 لو بلون كونطابل ماروكان ان شاء الله. دونك بالنسبه لينا لي شارج هما دوك لي زومبلوا اللي شفناهم في البيلون. لي زومبلوا كنا قلنا عليهم في البيلون كو سو سون دي زومبلوا بروفيزوار. الان ولاو ديفينيتيف درنا لي زوبيراسيون ولاو ديفينيتيف اللي شرينا واللي راه عندنا واللي رحنا خسرناه. دونك يوليو دي زومبلوا دي شارج دي ديبونس على الشركه ديفينيتيف. وبطبيعه الحال لي برودوي هما لي ريسورس. كنا شفنا لي ريسورس قلنا دي ريسورس بروفيزوار سيتادير دو فيا لارجو شنو هما المداخل بروفيزوار اللي كانت عندنا. دابا درنا لي زوبيراسيون ولاو دي ريسورس ديفينيتيف يعني مؤكدين دخلوا لنا للشركه. الوغ هاد لي شارج ولا لي برودوي بيان سور كيتقسموا لنا لواحد 3 ديال لي كاتيجوري. غادي نبداو بلي شارج. لي شارج كيتقسموا لنا بريميرمون في الشركه ولا في لونتربريز لي شارج ديكسبلواتاسيون. وشنو تقصدوا بلي شارج ديكسبلواتاسيون؟ هما كاع لي شارج اللي عندهم ريلاسيون بليكسبلواتاسيون ولا بلا برودكسيون الا بغينا نقولوا في اون انتربريز سوا داندستريال سوا اون انتربريز كوميرسيال. باغ اكزومبل درنا اشا دو مارشانديز، شرينا واحد المارشانديز. مين كنشريو ديك المارشانديز ولا اشا دو ماتيير بروميير ولا اشا نون ستوكي دو ماتيير دو فورنيتور هادو كيتسموا دي شارج ديكسبلواتاسيون. علاش؟ حيت داخلين في لو سيكل ديكسبلواتاسيون ديال الشركه باش نتشو واحد لا برودكسيون. وعندي دي شارج فينونسيير. شنو كنقصد دي شارج فينونسيير؟ هما واحد المصاريف ماليه على الشركه. مثلا خديت ان كريدي من البنكه، دونك ما غاديش البنكه غادي نرد لها. خديت منها 100,000 درهم مثلا 10,000 درهم، ما غاديش نرد لها 10,000 درهم وانما غادي نزيد لها واحد لو طو دانتيري. داك الانتيري بالنسبه ليا انا هو واحد الحاجه زايده، واحد المصاريف زايده. سو سون دي بلو فالي في لو سونس شارج، واحد دي بلو فالي غادي نزيد نخلصهم للاخر. وبطبيعه الحال هادو دي شارج بالنسبه ليا، ولكن دي شارج العمل دي شارج فينونسيير لانني خديت ان كريدي فينونسي. وكاين واحد لي شارج اللي هما دي شارج نون كورون. وهاد لي شارج نون كورون هما واحد لي شارج اللي ما كيكونوش عندهم علاقه باغ اكزومبل بلونتربريز. مثلا درنا واحد
لاكسيدون مثلا ناخذ لاكسيدون ولا حرقنا لو ترونسبورتور ديالنا حرق واحد الضوء الاحمر، لو ترونسبورتور هو اللي تيصوب مثلا ترونسبور ديال الشركه حرق الضوء الاحمر. دونك هذا بالنسبه ليه هاد اللي يشدو البوليسي غادي يخلص واحد اموند يكون عنده سونكسيون. دونك ديك الاموند دو سونكسيون هي نون كورونت. علاش؟ لان ماشي انا دائما غادي نبقى نحرق الضوء الاحمر، ماشي اعتيادي هادشي، يعني ماشي شاك جور، ما عنديش كورون. يعني الا قلنا ليكسبلواتاسيون والفينونسيي هادو سو سون دي شارج كورون، يعني كنخدم بهم دائما. ولكن نون كورون هي الحاجه اللي ماشي اعتياديه، اللي ما عندهاش علاقه بالاكتيفيتي ديال الشركه، اللي هي شي حاجه اللي ما يقولوا نزلت عليك من السماء. مثلا بحال واحد النهار جاك لوديتور اللي هو لو كونترول فيسكال ولا شي كونترول ولا لانسبكتور دو طرافاي يعني في الشركه، ولقى دي طرافايور اللي ما مديكلارينش في لاسي اس اس. هنا غادي يقول لك يا سيدي راك خارق القانون، وبالتالي غادي يخرج لك واحد لاموند ولا واحد سونكسيون. ولكن في هذه الحاله الكونترولور ولا هذا شحال كيجي مره، كيجي مره في العامين، في 3 سنين، في 4 سنين، يعني ماشي اعتياديه، يعني كتكون شي حاجه اللي غير متوقعه وشي حاجه اللي كتنزل عليك من السما، يعني سي نون كورون. الوغ حتى لي برودوي فيهم لي برودوي ديكسبلواتاسيون اللي هما المداخل اللي تندخلهم على لا برودكسيون. باغ اكزومبل نقول فون دو مارشانديز، بعت واحد المارشانديز غادي ندخل واحد المدخول من ديك لاكسيون ديال لي برودوي فيني اللي غادي نبيعهم بطبيعه الحال. وعندي عاوتاني دو ريسورس فينونسيي. باغ اكزومبل مثلا انا عندي الاورو، من عندي الاورو جبت الاورو كندير دي زيكسبورطاسيون، خلصوني الناس بالدوفيز، خلصوني الاوروبيين عطاوني الاورو، خلصوني الاورو، عندي الاورو، مشيت باش نصرف الاورو، مشيت باش نصرف الاورو بارابور لا موني ديالنا طالع، يعني كنربح مثلا غادي نقول في كل مثلا 1000 درهم كنربح 70 درهم. دونك ديك 70 درهم مداخل ليا انايا من درت لاشونج، يعني واحد المداخل هي، ولكن هذيك المداخل على من سون ce sont des produits financiers، des produits financiers، يعني جبتهم من الفلوس، يعني مداخل ديال الفلوس. وكاين كذلك دي برودوي نون كورون. لي برودوي نون كورون هما المداخل اللي تيدخلوا الشركه واللي ما كنكونش ما داخلينش في لاكتيفيتي ديال الشركه. مثلا انا شركه كندير مثلا جو سي با كندير واحد لا برودكسيون ديال واحد لو برودوي اكس، كندير لا برودكسيون ديال لي شيز ولا لي كافي. مثلا انا كافي كندير لا برودكسيون ديال الكافي ولا كاع لي برودوي اللي كيكونوا في الكافي. وبالتالي بانت لي بلي انا عندي واحد الطوموبيل تابع لديك الشركه، وديك الطوموبيل ما بقيتش باغيها، بغيت نبيعها، ولا عندي ان تيران قدام ديك الكافي ديالي ديال الشركه وبغيت نبيعها. ملي غادي نبيعها غادي ندخل الفلوس. واش هاد الفلوس اللي دخلتهم من خلال لاكتيفيتي ديال لونتربريز؟ نو، ما دخلتهمش في لاكتيفيتي ديال لونتربريز، دخلتهم دون مانيير نون كورونت. علاش؟ لان هذاك البيع ديال داك التيران ولا البيع ديال داك الماتريال ترونسبور، الفلوس اللي غادي تدخل لي ماشي فلوس ديال الشركه، وهي فلوس خارج bien sûr étant l'activité ديال l'entreprise. C'est bon. Donc إلا بغينا نقولوا لي شارج قلنا quelles sont les dépenses supportées par l'activité، يعني l'activité ديال الشركه شنو هما لي ديبونس ديالها، ولا مشينا لي ريسورس وشنو هما لي ريفونو رابورتي بار لاكتيفيتي، وشنو هما المداخل اللي دخلناهم الشركه من خلال هذيك لاكتيفيتي. فوالا لو كونت دو برودوي اي شارج هو بيان سور le calcul ديال les charges و le calcul ديال les produits، وبالتالي كنديتيرمينيو لو ريزولتا. وكيفاش نديتيرميني لو ريزولتا؟ الريزولتا كتساوي لي لي برودوي موا لي شارج، باش نعرف واش خسرت بزاف في لاكتيفيتي اكثر ما دخلت ولا دخلت اكثر ما خرجت، وبالتالي كنحدد الريزولتا. وهذا الريزولتا هي اللي كتسمى ريزولتا نيت دو ليكزارسيس. ومين كان بازي على لو ميم دوني، يعني كيكون عندي لا باز، عندي نفس البالونس راني خدام عليه ولا نفس لي زوبيراسيون اللي خدامين عليهم، ويقولوا لي دير بيلون سي بي سي. خاص لونتربريز تلقى الريزولتا اللي تلقاها في البيلون خاصها تلقاها في السي بي سي، لا لوجيك كونطابل هنا، وهذا الشيء حنا هضرنا عليه في الفيديو بريسيدون. دونك بالنسبه لينا حنايا عندنا جوج الحالات. الا كانوا لي شارج قل من لي برودوي، المصاريف قل من المداخل، لا سيتوياسيون ديالي ولا الريزولتا راها بينيفيك. ولكن الا كانوا لي شارج اكثر من لي برودوي لا سيتوياسيون راها عندي لا بيرت. علاش؟ لان صرفت اكثر ما دخلت. الوغ لو بيلون و لو سي بي سي قلنا باش نديتيرمينو الريزولتا، لاكتيف كيساوي لنا الباسيف
في لو بيلون. اما في سي بي سي باش نديترمينيو الريزولتا لو برودوي موان لي شارج باش نحدد الريزولتا نيت دو ليكزارسيس. ولا لاحظتوا الريزولتا بجوج راها بالصفر، يعني نفس الريزولتا اللي كاينه في البيلون هي اللي كتكون عندي في السي بي سي. سي بون. الان نديروا واحد الكومباريزون ما بين البيلون والسي بي سي ونشوفوا بطبيعه الحال بلي ان البيلون كيتكون من لاكتيف والباسيف والسي بي سي كيتكون من لي شارج ومن لي برودوي. وقلنا بلي ان لاكتيف هما لي زومبلوا بروفيزوار والباسيف هو لي ريسورس بروفيزوار. بار كونتر في السي بي سي قلنا بلي ان لي شارج هما لي زومبلوا ديفينيتيف. سي بون. وقلنا لي ريسورس ديفينيتيف هذه ريكابيتولاسيون دو تو سكون ا في او نيفو دو بيلون اي او نيفو دو سي بي سي. دونك الا بغينا نعطيو واحد définition le bilan شنو هو. Le bilan c'est la photographie de la situation de l'entreprise à la fin de l'exercice. بمعنى الشركه كدير مجموعه من لي زوبيراسيون كنجي في لو 31 12 ديال ليكزارسيس كونطابل الان، يعني راني في 2017 كناخذ الشركه وكناخذ لها صوره جماعيه كما تيقولوا. وبطبيعه الحال من تناخذ صوره جماعيه كنقول بلي عندي فوالا عندي 50 كرسي 50 طابل 30 كليون 40 هذه. دونك كنعرف لا سيتوياسيون باتريمونيال، يعني شنو هما الممتلكات ديالي. بار كونتر لو سي بي سي هو لو فيلم دو لاكتيفيتي دو لونتربريز او كور دو ليكزارسيس، يعني كنعرف شحال دخلت وشحال خرجت كاع في ليكزارسيس. يعني لو 1 2018 باغ اكزومبل حتى لا فان ديال لو 31 12 2018، يعني كيكون عندي سو فورم دان فيلم. النهار دخلت خرجت، النهار دخلت خرجت، النهار دخلت خرجت، النهار دخلت خرجت، النهار دخلت خرجت. وفي التالي كنديتيرميني الريزولتا اللي تيساوي المجموع ديال لي شارج اللي كانوا عندي طيله العام، المجموع ديال لي برودوي اللي كانوا عندي طيله العام، كنقسم مجموع لي شارج اللي كانوا عندي طيله العام وكنحدد الريزولتا في التالي. فهمنا الفرق ما بين البيلون والسي بي سي. الوغ كما لاحظتوا بلي ان البيلون قلنا قبيلات باش يكون ايكيليبري كنحدوه بالريزولتا نت دو ليكزارسيس اللي هي حددناها قبيلات 100,000. سي بون. نمشيو الان لو سي بي سي. لو سي بي سي الا لاحظتوا بلي ان لونتربريز ديالي من حددت، شوفوا معايا الباسيف لي ريسورس، شوفوا معايا لي ريسورس ديالي. لي ريسورس ديالي عندي الكابيتال 120,000 وعندي لومبران 240,000 وعندي الفورنيسور 85,000. المجموع هو 387,000. بار كونتر في لاكتيف هاد لي ريسورس كاملين ها واش شريت بهم او نيفو دو لاكتيف، ها هما لي زومبلوا ديالي، ها فين استعملت دوك الفلوس. شريت ماتريال، شريت موبيليي، شريت مارشانديز، شريت كليون، شريت بنك، شريت كاس. بيان سور من غادي ندير ليكيليبر ما غاديش يكون عندي نفس الثمن 120 285 ما غاديش تعطيني 387. من حسبت لا ديفيرونس هي 58، لان درت 387 نقص منها المجموع ديال الباسيف ما خرجتليش الريزولتا بوزيتيف، خرجت لي الريزولتا نيجاتيف. سي بون. الريزولتا نيجاتيف دونك راه عندي لا بيرت او نيفو دو بيلون، يعني لا سيتوياسيون باتريمونيال ديالي ولا لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس راها فيها لا بيرت. لاحظوا بلي ان ملي مشيت ندير لو سي بي سي من لو 1 2006، لاحظوا معايا من لو 1 2006 حتى لو 31 12 2006 وشنو بان ليا لي شارج اللي جمعتهم، اشا دو مارشانديز، لوكاسيون، خلصت لي سالير، خلصت لي زانتيري على لي زومبران، خلصت لي زاموند. يعني عندي اشا دو مارشانديز سي د ليكسبلواتاسيون، لوكاسيون سي د ليكسبلواتاسيون، شارج بيرسونيل اللي هما لي سالاريي خصني نخلصهم بلي سالير سي د ليكسبلواتاسيون، لي زانتيري سي فينونسي، لي زاموند اللي هما نون كورون. ولقيت في المجموع عندي 1,320,000. ومين جيت فونت هنايا في لي برودوي شحال بعت 834 ديال المارشانديز، وعندي واحد الكوميسيون ديال 216، وعندي واحد لي زانتيري على واحد لي بري خديتهم انايا ديال 82، وعندي واحد لي دون هما المساعدات ولا دي سوبفونسيون ولا دي زيد ولا دي زابوي ولا دي زابور يعطوهمني سوا ليطا سوا دوطر كومبوزونت اللي تيكونوا معايا في لو مارشي ولا تيكونوا معايا بيان سور في لونتربريز. دونك اللي القيمه ديالها هي 130,000. المجموع لاحظوا معايا بلي ان الا جمعتوا التوتال ديال لي شارج
ودرتوهم موان توتال ديال جمعتو بليتو التوتال ديال لي برودوي ودرتوهم موان توتال ديال لي شارج، بيان سور هاد الحاله ما غاديش يكونوا متساويين. علاش؟ خاصني 58 غتخرج لي الريزولطا، الا درت البرودوي موان لي شارج غتخرج لي الريزولطا هي 58 بلوتو غتخرج لي موان 58. سي اون ريزولطا بيان سور دو لا بيرت، يعني هي نفس الريزولطا اللي كانت عندي فين كانت عندي او نيفو دو بيلون. وهكا نقدر نيكيليبري حتى لو سي بي سي باش يولي لي لو مونطون ديال لي شارج كيساوي لي لو مونطون ديال لي برودوي. الوغ لو سي بي سي شيماتيك، كيفاش نشيماتيزيو شنو هما لي كونت اللي تنستعملوهم في السي بي سي؟ دونك لي كلاس اللي تنستعملوهم في السي بي سي ساهلين، ماشي بحال ديال البيلون فيه 5 بلوتو، عندنا ال 1 و 2 و 3 و 4 و 5 51 و 55. في لا كلاس ديال السي بي سي عندي لا كلاس 6 لا كلاس ديال لي شارج ولا كلاس ديال لي برودوي اللي هي لا كلاس 7. الوغ نمشيو لي روبريك كيما شفنا في البيلون. لي شارج، اول شارج قلت لكم هما لي شارج ديكسبلواتاسيون وهما اللي تيبديو ب 6 واحد. ثم عندي في لي برودوي ديكسبلواتاسيون هما اللي تيبديو ب 7 واحد. الوغ الا بغيت نديتيرميني هنا الريزولطا ديكسبلواتاسيون شنو خصني ندير؟ خصني ندير لي برودوي ديكسبلواتاسيون موان لي شارج ديكسبلواتاسيون. دو كنمشي لي شارج فينونسيير كل ما هو مالي، المصاريف الماليه 6 3. ولي برودوي فينونسيي هما المداخل الماليه. الا بغيت نحدد الريزولطا فينونسي وشنو ندير لي برودوي فينونسي موان لي شارج فينونسيير. ثم كنمشي لي شارج نون كورونت اللي هما بيان سور لي شارج اللي ما كنكونش متوقعهم 6 5. وكنمشي لي برودوي نون كورون اللي هما المداخل اللي ما كنكونش ايضا متوقعهم كيدخلوا لي من غير لاكتيفيتي ديال الشركه اللي هما 7 و 5. وباش نحدد الريزولطا نون كورون كندير لي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورونت. الوغ هادشي كامل منين تنخرج الريزولطا ديالو نزيد ندير لامبو سور لو ريزولطا. كنخلص ديك النتيجه اللي تنخرجها تنخلص عليها لامبو سور لو ريزولطا، كنخلص عليها واحد الضريبه، وديك الضريبه تما كنخرج اللي كتكون في لو كونت 6 7. من بعد ما كنحط الضريبه كنخرج الريزولطا نت، يعني كتكون عندي الريزولطا بروت الا بغيت نقول، ومن بعد كنحسب لامبو ديالي ومن بعد كنخرج الريزولطا نت ديالي. هادو لي روبريك اللي تيكونوا بجوج الارقام. وحنا في السي بي سي بحالو بحال البيلون ما تنخدموش بلي كونت اون فيت، تنخدموا بلي بوست. الوغ غادي نمشيو لي شارج ديكسبلواتاسيون. الا لاحظتوا بلي شارج ديكسبلواتاسيون شنو فيه achat revendu de marchandises, achat consommé de matières de fourniture, autres charges externes, impôts et taxes, charges personnelles, autres charges d'exploitation. Donc هادو هما اللي خاصهم يكونوا في les charges d'exploitation. Ou les produits d'exploitation feront vente de marchandises, vente de biens et services, variation de stock et mobilisation produite par l'entreprise, subvention d'exploitation, autres produits d'exploitation. هادو les produits 7.1.1. دابا عندي 3 نيميرو داك اللي كتشوفوا قدام l'intitulé du compte، السميه ديال لو كونت. دونك عندي 711 611 712 612 713 613 ولا 614 اوتر شارج اكسترن جامعينهم كاع لي شارج اكسترن في 613 و 614 613 و 614. دونك كما كتلاحظوا بلي فوالا هادو كاملين لي بوست ديال لي شارج وهادو لي بوست ديال لي برودوي. هادو لي شارج ديكسبلواتاسيون، لي شارج فينونسيير، les charges non courantes ou l'impôt حتى هي كتعتبر une charge bien sûr على الشركة. وهادو les produits d'exploitation, les produits financiers ou les produits non courants. Merci pour votre attention. هادو بالنسبة لينا c'est le CPC normalisé. هذه هي الشيمة ديالو، هادو هما لي بوست اللي كنستعملوهم وشفنا البيلون في لا فيديو اللي فاتت. ومن بعد ان شاء الله غادي نخدموا دي زيكزارسيس على لو سي بي سي وعلى لو بيلون. ولا عجبكم الفيديو ديروا جيم ديروا بارطاجي وما تبخلوش علينا وعاونونا وشجعونا باش نطوروا من المستوى ديال الانتاج ديالنا. وتحياتي.